البضاعة الجديدة وصلت والمخدة رح تنباع بس ب 15000. ونحن عم بياضات سحلول، يعني تحطيم أسعار. وهات 5000 حتى اشتري وجوه مخدات أو بشكير. أما البشاكير فمتوفرة بكل هالألوان. شرشف فرو أجنبي مطاط زواي مع وشين مخدة، سعر الواحد 60000، وإذا بتاخذوا اثنين بصيروا ب 100000. دعاسات بكتير نقشات وبس ب 10000. cover سجاد ستاوية شانيل مخمل وشين، سعرها بس 90000. شايفين هاللحافات الشتوية؟ أي واحد منهم رح تاخذوه، إذا كان مفرد رح تاخذوا معه مخدة، وإذا مجوز رح تاخذوا مخدتين. وهي العروض عن بياضات سحلول مدتها 4 أيام، بتبلش يوم الثلاثاء وبتنتهي يوم الجمعة بتاريخ 24/10، وأي زبون بيجي يوم الثلاثاء مع أي غرض بيشتري حياخذ وجهين مخدة هدية. ومنشفة الحمام رح تنباع ب 25000، والشرشف المطاط المجوز ب 30000، أما المفرد ب 23000، ومخدة الحبيبات بس ب 40000. لحاف ربيعي مجوز مع شرشف وجوه مخدات وبس 99000. وهي العروض عن بياضات سحلول حصرا بفرع منطقة دويلعة، مفرق أبو عطاف، طريق المستوصف.